غادي نخدم معكم اللي واحد التمرين اللي كيتحط ديما في ليكزامان ديال طونجون ارك طونجون سينوس ارك سينوس اللي هو واحد الاساس واحد الباز ديال اناليز غادي نشوفو غير واحد ليكزارسيس من قبل درنا كور عرفنا الكور ديال داك وحنا نبقى نديرو دابا ليكزارسيس نبقى نخدمو كور montrer le relation suivant tangente arc sinus égale à x sur racine 1 moins x montrer tangente arc sin x كيساوي x sur racine 1 moins x au carré. غادي نشدو هادي قلنا نبداو من هادي حتى نلقاو هادي قلنا طونجونت ارك سينوس اكس كيساوي طونجونت هو السينوس على الكوسينوس دونك هي سين على كوس سينوس ارك سين اكس على هذا ارك سين اكس سينوس ارك سين اكس غيعطينا هو اكس حيت الدالة القلب ديال الدالة هي سينوس هو ارك سينوس كيمشي كيعطينا اكس سور كوس ارك سينوس اكس قلنا عندنا كوس او كاري ديال ارك سينوس اكس بلس سينوس او كاري ديال ارك سينوس اكس يلا 1 هادي علاقة عندنا دونك هذا هي كوس او كاري ديال ارك سينوس اكس كيساوي 1 موان سينوس او كاري ديال ارك سينوس اكس اللي هادي كتساوي 1 موان سينوس ارك سين هي يبقى لنا غير اكس او كاري صافي نحيدو هادو كاري ديال الكوس دونك كوسينوس ديال ارك سينوس اكس كيساوي راسين بلوس او موان ديال 1 موان اكس او كاري كيبغي نحيدو هاد الاستثناء ديك حاجه درنا هاد الراسين كاين بقى واحد الاساس هنايا بلوس او موان واش بلوس هذا صحيح موان هذا صحيح دابا غنشوفو الداله ديال السينوس حيت هنا هي غنشوفو مجال ديال ارك سين غنشوفو واش بلوس ولا موان ارك سينوس اكس مرة هو موان زان حتى 1 اللي هو إلا درنا الدائرة المثلثية هذا السينوس هذا موان سين وهذا السين يعني هنا بي سور دو وهنا موان بي سور دو يعني هنا 1 هنا موان زان وهنا 1 يعني نقلبو في هاد الانترفال وهاد الانترفال بوزيتيف بمقارنة بهاد الجهة حيت بلوس 1 حيت هنايا 1 موان زان غادي يمشي لتحت يعطينا 1 هذا هو النيجاتيف وفي السينوس هذا هو بوزيتيف هنا يعطينا بلوس نتكلمو حنا موان بي سور دو بي سور دو خاصك دير ليه هادو باش تحيد هاد الموان باش يبقى لك بلوس دونك كوس ارك سين اكس كيساوي بلوس راسين 1 موان اكس او كاري صافي عندنا هادي هي هادي كاينه كتساوي على نعوضو هنايا دونك طونجونت ارك سينوس اكس اللي هو هذا كيساوي هذا اللي هو اكس هذا كاينه كيساوي هي راسين 1 موان اكس او كاري وحنا لقينا ديك العامل نقلبو ها هي نشوفو دابا الثانية montrer tangente arc sin arc cos x tangente arc cos x égale racine 1 moins x au carré sur x on a la même chose نبداو tangente ديال arc cos x هي sinus arc
cos x sur cosinus arc cos x. صافي هي عطينا سينوس هي سينوس arc cos x sur cosinus عامل لي arc cos x يمشي cosinus ويمشي arc cosinus غادي يبقى لنا x. صافي قلنا cos كيبقى لنا arc cos كيبقى لنا هنا السين arc cos x. دونك cos arc cos x هنا او كاري بلس سينوس او كاري ديال arc. كنعوضو حنا هاد x اللي داخل هنايا بهاد القيمة ديالنا باش نحيدوها حنايا arc cos x اللي هو هذا هو اللي كنعوضو هنا بلاصة x. عندنا كوسينوس او كاري دو x بلس سينوس او كاري دو x إيكالا 1 دو x. كنعوضو هنا بهاد arc كنعوضو بهاد arc cos x arc cos x arc cos x كوسينوس arc cos x كيعطينا هو x بلس سينوس او كاري ديال arc cos x يساوي 1. دونك سينوس هدا يعطينا سينوس arc cos. دونك سينوس او كاري ديال arc cos دو x كيساوي 1 موان x. نحيدو هاد او كاري هي سينوس ديال arc cos x كيساوي بلس و موان راسين 1 موان x. او كاري نزيد هنايا او كاري حيت كوس arc cos x او كاري هاد او كاري هي نزيد هنايا arc cos x حيت كيمشي لنا كوس و arc cos يبقى لنا x او كاري. ها او كاري هنا او كاري هنا او كاري هاك بلس و موان. قلنا عندنا arc cos x لا ديفينيسيون عندنا هي موان زان حتى 1 جو كافي هي عندنا موان بي حتى بي. إلا درنا الدائرة المثلثية عندنا هذا 1 هذا موان زان هذا 0 عندنا من 0 ل بي هذا 0 وهذا بي يعني كيمشي في هذا الانترفال. وفي الدالة حيت يكون كوسينوس إكس هذا هو البوزيتيف وهذا هو النيجاتيف يعني حنا عندنا الانترفال 0 بي موان زان 1 يعني غادي نهزو ديال البوزيتيف سيتادير أن سينوس arc cos دو إكس كيساوي نهزو بلس راسين 1 موان إكس أو كاري. دونك غنجيو هادي دونك طونجونت نعاودو من فوق هي طونجونت arc cos إكس كيساوي هو عندنا سينوس arc cos إكس على إكس. صافي دونك هذا حنا لقينا كيساوي هاد القيمة كيساوي هذا نعوضوه براسين 1 موان إكس أو كاري سور إكس. صافي هي هادي. دونك طونجونت هادي نعاودو نكتبو هادي هي اللي كنقلبو فيها على السؤال هي هادي. ساهل دابا خصنا نعرفو كيفاش نحيدو الارك وكيفاش نشوفو الدالة نقلبو الدالة ديال كوسينوس ارك كوس و ارك سين ومن هنا نخرجو جميع هادو. التالتة راه ساهلة غنخدمو غير في ساعة هنايا. مونطخي أن ارك نديرو واحد باج جديدة مونطخي أن ارك سينوس إكس كيساوي
ارك كوس راسين ديال ان موان اكس وكاري. هذا هو واحد السؤال من جزء داك السؤال اللي درنا. قلنا كوسينوس ديال ارك سينوس اكس بلس سينوس ارك سينوس اكس، هذا او كاري ايكالا 1. سيتادير هذا يبقى هو كوس او كاري ديال ارك سينوس اكس بلس على سينوس ارك سين اكس، غادي يبقى لنا غير اكس او كاري ايكالا 1. صافي تبعنا خطوه خطوه. دونك هذا هو كوس او كاري ديال ارك سينوس اكس ايكالا 1 موان اكس او كاري، هذا رديتو هنايا. دونك هذا كوسينوس بلا نحيدو غنضربو هنا في ارك كوس باش يتحيد. صافي بلا نحيدو كوسينوس نضربو في الدايره المقلوب ديالو، هي نضربو هنا في ارك كوس ونضربو هنا في ارك كوس. لا قبل ما نحيد نديرو هاد الكوس بلا نحيدو هاد الاستثناء، هاد الكاري هي ارك سينوس اكس كيعطينا بلس او موان ديال غاسين ان موان اكس او كاري. بلس او موان في غاسين سينوس اكس او كاري هي موان زان حتى ان. الديفليس ديالنا هي موان بي سيغ دو حتى بي سيغ دو، يعني عطينا هي كوسينوس ديال ارك سينوس اكس كتساوي البلس ديال غاسين ان موان اكس او كاري افيك اكس طون فيغ 0 1 باش يكون الديفينيس ديالها. دونك غنضربو هنا، غندير هنا ارك كوس ونضربو في كوسينوس دو ارك سينوس اكس، ونضربو حتى هنا في ارك كوس ديال غاسين ان موان اكس او كاري. ارك كوس ونضربو في هاد الكوس كيمشي، كتبقى لنا هي ارك سينوس اكس كيساوي ارك كوس ديال غاسين ان موان اكس او كاري. صافي هي هادي اللي خرجات، هي هادي ارك سين اكس هي ارك سين اكس، وعندنا هنا كيساوي ارك كوس غاسين ان موان اكس، ارك كوس ان موان غاسين ان في اكس. كنتمناو يفهموا الطلبة، وغادي نكمل السؤال الثاني في الفيديو الاخر.